ولان كيف اوري الكلوم اول يعني ما حاجي تاخذ تجاوب زين ضرب كراجة انه الضارب بتبدا وطلع لما انا لما راح رزق السوق هذا عادل يا استاذ عادل لو سمحت ما بطلعش غير رحلات بس انت راجل طيب وكبير سبته ما اقدرش اطلع حد دي تعليمات ما اقدرش اطلع حد انا سبت حضرتك راجل كبير على راسي ما اقدرش اطلع حد انت تفضل ما ينفعش انزلكم اساسا انا شايفكم بس ما ينفعش اكلمكم بس ما اقدرش اطلع له ليه التمييز بقى ليه تمييز لا مش تمييز لا معاه من نفسي هنا لا ما اقدرش انا قصدي هم لهم ميزه مختلفه عننا لا مش مختلفه انت راجل كبير وليك احترامنا ده شاب زيي ما اقدرش اطلعه هم برضه خلي بالك ما يقدروش يقدروا معلش يا استاذ عادل انا خليتك عشان خاطر انت راجل كبير ده انت قد اخويا الكبير لكن ده دين وما اقدرش اطلعه دي تعليمات يا استاذ خلاص طب ينفع يروح لهم معلش ماشي هم كانوا ناويين على كده ده
بص بص تعالى اقف فوق What's your name? What's your name? What are you showing? Tony. Fuck you, Tony. خش نحتاج كده صغير. لفوا بقى نحتاج كده. بص خدوا الطريق ده لا خدوا الطريق ده لفوا كده نحتاج عشان نمشي. ايوه والله بجد. هو دلوقتي عادي بيقول لك عادي. فعلا. احنا بس نغفل